السلام عليكم. بالإضافة إلى جعل الطعام لذيذاً، هناك العديد من الاستخدامات الغريبة للملح، ويمكن أن يكون أرخص بمراحل، وأكثر صداقة للبيئة، من المنتجات المتطورة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو، والاشتراك بالقناة، لتشجيعنا على نشر المزيد، بمشيئة الله. 1. لإذابة الدجاجة المجمدة، ضعيها في ماء بارد، مضافا إليه ملعقتين كبيرتين من الملح. 2. لسلق البيض بسرعة، أضف قليلا من الملح إلى الماء. نعم، فهو يساعد في طهي البيض بشكل أسرع، ومنع التكسير، وكذلك تقشيره بسهولة. ويمكنك إطفاء النار بعد الغليان الكامل، وفقط اترك البيض المسلوق على الموقد الساخن، وغطيه لمدة 10 إلى 12 دقيقة. 3. لإزالة الحشائش من جوانب الطريق، رش الملح عليها. 4. إذا قمت بوضع القليل من الملح على لدغة الناموس، سوف يقوم بالتخفيف من حدتها، وابتعاد البقية عنك. 5. لإخماد حرائق المطبخ بسرعة. نعم، إذا وضعت بعض حبات الملح في الزيت قبل غليه، سوف يمنع طرطشة الزيت عندما تضعين الطعام به. 6. إذا قمت بوضع إناء به ملح في أحد أركان الغرفة، سوف يمنع عنك النمل عدة أيام. هكذا تتخلص من النمل، بدون ارتكاب عملية قتل جماعي. كما يعتقد أن رش الملح في أركان المنزل يساعد في التخلص من الطاقة السلبية، بإذن الله تعالى. 7. إضافة الملح إلى نصف ليمونة أو برتقالة، لإزالة الروائح الكريهة من الثلاجة مثلا، وبإضافة بضع قطرات من الزيت العضوي كزيت الزيتون، أو زيت جوز الهند، يمكنك صنع معطر هواء طبيعي، بدون كيماويات. 8. إضافة الملح إلى مكعبات الثلج يخفض درجة التجمد إلى حوالي -21. فيذيب مكعبات الثلج، مكونا محلول ملحي شديد البرودة. إذا أحاط بإناء من العصير، يمكنه صنع الآيس كريم أسرع، وبدون فريزر. يبدو أن ذوبان الجليد، مع جعله أكثر برودة، متناقضا، ولكنه يصبح منطقيا، بمجرد فهم انخفاض نقطة التجمد. وهذا ما يساعد على الاحتفاظ بصندوق الثلج باردا لأطول فترة ممكنة، وتبريد المشروبات بشكل أسرع. 9. لإزالة الضباب أو الصقيع من زجاج السيارة، افرك الزجاج من الداخل باستخدام إسفنجة مغموسة في الماء المالح، ولن يتجمع الصقيع. لحسن الحظ هناك طريقة أخرى لمنع النوافذ من الضباب والشبورة في الطقس البارد، وهي الاحتفاظ بكيس من الملح على حافة الزجاج فوق التابلوه، أو إخفاؤه تحت المقاعد، وسيمتص ببطء أي رطوبة، وتصبح النوافذ الضبابية شيئا من الماضي. نعم، وذلك على غرار أكياس السيليكا التي عادة ما نجدها بداخل الحقائب أو الأحذية الجديدة، فهذه المادة تساعد في امتصاص الرطوبة، وبالتالي تجنب العفن والروائح الكريهة. 10. وبالمثل أيضا، فإن رش الملح فوق الشمع السائل يجعل الشمعة تشتعل لفترة أطول، لأنه يذوب في الشمع فيخفض درجة انصهاره لأقل من 46 مئوية 115 فهرنهايت. فيذيب الطبقة العليا عند حرارة أقل، فتعزل الشمع أسفلها من الانصهار بحرارة اللهب. وأخيرا عزيزي المشاهد، أتمنى أن تكون قد استفدت من هذا الفيديو. إذا كنت ترغب في رؤية المزيد، انقر فوق الروابط الموجودة أمامك، أو ألقي نظرة على صفحة القناة، واستمتع، ولا تنسانا من خالص الدعاء.